ودينك شتو هاد البق هذا اللي ضرب فرنسا، والله الا فضيحة يا دينك، غضب الله. الناس في مارساي وفي باري يرميو حوايجهم ويرميو الفراش ويرميو الكسوة والمريويات، لا حول ولا قوة الا بالله. انا ما عمري شفت بحال هادشي هادي، لا اله الا الله وصافي يا دينك، علامة الساعة، غضب الله. وبصح حتى ديك فرنسا يا دينك مروناها في هاد العالم هذا، داخله في l'Afrique مروناهم، داخله شمال افريقيا مروناها، لا حول ولا قوة الا بالله. رونت الجزائر مع المغرب ولحد الان راها ترون فيهم، دائما داخله غير بالسوء يا دينك، دائما داخله غير بالشر. واش هذا بق يا دينك يتكتك يتكتك، بقى وحده على ما قالوا العلماء تولد الملايين يا دين. يعني اخوتي تصوروا في ظرف 24 ساعة فرنسا تولي غير بق. على هاد الحساب اخوتي الزماكرة يجلسوا تما، ما عندنا ما نديرو بهم، ولا يجيو سولو، يجيو غير بالشورطات. هذا هو الحل، يجيو غير بالشورطات، ما يجيبوا باليزات، ما يجيبوا سيكان، ما يجيبوا والو، يجيو بالشورطات ويضربوا دوش دوش في كازا ولا ما نعرف في المطار، ولا تما في مطار de Paris، ولا المهم المطار اللي كاين في باري ولا في مارساي، كل واحد مأيد ولا جاي منها يضرب دوش في المطار، عادي يدخل ويعقم راسو. لا اله الا الله يا خوتي. واش هذا بق شتو في les vidéos هاديك فضيحة، ايه تك تك يا خوتي، كي يدير يتمشاو يا زرنان، فضيحة فضيحة يا دي. اقسم بالله الا فيديوهات البارح شفتهم يا خوتي، مارساي كاملة كاملة، ناموسيات، فراش، لغطاء، الكسوة، الماريويات. دوك الحراقه مساكن اللي ما عندهمش غادي يتزوهروا يضربوا nettoyage لداك الشيء ويدخل لدارو. لا حول ولا قوة الا بالله. بصح فرنسا تستاهل هادشي اللي راه فيها، تستاهلو وتستاهل كتر. لان علاش؟ لحقاش اخوتي حاشا يدها في l'Afrique، مرونة l'Afrique، نهجه واحد السياسة ديال التفريقه باش هي تعيش في الثروات ديال l'Afrique والخيرات. هانتوما شوفوا غير l'Algérie مع المغرب مروناهم، داخله لافريقيا الوسطى، داخله لافريقيا الغربية الشمالية، مهم اللي في السما ديالها واللي في الارض ديالها. ومن هذا المنبر كنطلبوا الهداية ونطلبوا الرجوع الى الله، لحقاش هذا هو الحل. على ما كنشوفوا اخوتي الصراحة اقسم بالله الى علامة الساعة، ماشي الصغرى، هذه علامة الساعة الكبرى. انتم تشوفوا اللي وقع للمغرب، انتم تشوفوا اللي وقع في ديرنا في ليبيا، مدينة على اكملها مشات. المغرب عاود كذلك، القرى ديال الحوز كاملين مشاو. لا اله الا الله وصافي يا اخوتي. واش هادشي اللي رحنا نشوف؟ زيدوا مصر يا ديك تحركت البارح ديك مديرية الاسماعيلية كاملة، غضب الله في ارضه. من هاد المنبر اخوتي ناخذ العبرة، الرجوع الى الله. اللي ما كيصليش يصلي، اللي يهضر في الناس يشد لسانه، اللي كيدي رزق اليتامى يرد لهم رزقهم. لا حول ولا قوة الا بالله.